ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله في الفيديو ده هنتكلم عن ناتور اندولاتوار دو لا لوميير. فاحنا بنتكلم على الاوند بتاعت اللوميير اللي هي موجات الضوء يعني. الاوند دي نوعها الكترومagnétique، والكترومagnétique يعني ما بتحتاجش ميليو ماتيريال، يعني ممكن تمشي في الفيد، ممكن تمشي في الاير، في الاو، في اي حاجه، في اي ميليو. الكترومagnétique يعني بتمشي في الفراغ، يعني ممكن تمشي من غير هواء، زي ما نور الشمس بيجيلنا بيمشي في الفراغ لان هو بره الانفلوب اتموسفيريك، بره الهواء، هو في الفضاء، في الكون، في الفضاء بيمشي فيه وبعدين يدخل جوه الانفلوب اتموسفيريك يمشي فيه. كمان هم اند ترانسفيرسال. مين الاند ترانسفيرسال دول؟ خدناهم في اليونيتي الاولانيه. والاند ترانسفيرسال هم اللي مكونين من كرات وكرو. كرو وكرات اللي هي بتبقى عامله كده اهو، كرات وكرو. تمام، اوكي. اللوميير ليها فيتاس معينة، الفيتاس بتاعتها 3 فوا 10 بويسانس 8 متر بار سكوند. دي الفيتاس اللي بتمشي بيها اللوميير. طيب يعني ايه فيتاس اصلا؟ فيتاس يعني الديستانس اللي بتمشيها، كمية المسافة اللي بتمشيها اي حاجة en une seconde. يبقى هي la distance parcourue en une seconde، الديستانس اللي بتتمشي خلال ثانية. تمام. بعد كده في حاجة اسمها لا لوميير فيزيبل. يعني ايه لوميير فيزيبل؟ يعني الضوء المرئي او الطيف المرئي. لوميير فيزيبل يعني سبكتر لومينو. السبكتر لومينو يعني الطيف الايه المرئي اللي احنا بنقدر نشوفه، اللي هو بيتحلل ل7 الوان. ليه؟ لانه في موجات اقل منهم في اللونجر، واصغر منهم ما بنقدرش نشوفهم. اللي بنشوفهم ما بين 380 ل 700 نانو متر. والنانومتر دي يونيتي صغيرة جدا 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 من المتر، يعني 10 بويسانس موان 9 من المتر، حاجة صغيرة خالص جدا من المتر. اوكي. بعد كده عندنا البريزم تريانجولير، خدناه ده واحنا في سانكيام بريمير. البريزم ده عبارة عن حاجة ازاز كده على شكل بيراميد، وبيدخل فيه اللوميير من هنا، تطلع من الناحية التانية 7 كولور دو سبيكتر اللي هما روج، اورانج، جون، فير، بلو، انديجو، وفيولي. وعشان نكون فاهمين دول اللي احنا بنشوفهم، دول الانوار اللي بنشوفها، بس احنا ما بنشوفش الالوان دي، لا بنشوفها في قوس قزح. لما بتيجي النقط الميه بتعمل نفس الرول بتاع البريزم تريانجولار وبتحلل لي اللوميير ل7 الوان، فبنشوف قوس قزح في السماء. او لو بصيتوا على الكريستال بتاع النجفه، كريستال النجفه بيشتغل زي البريزم، بنلاقي عليه الوان صغيره كده، فالالوان دي هي الايه الديكومبوزيشن دو لا لوميير. دول اللي احنا بنشوفهم، اللي ما بين المقاس ده لده. طيب في حاجه اسمها انفراروج، سمعتوا عليها قبل كده؟ انفراروج يعني ايه؟ تحت الحمراء، يعني اقل من الحمر. وفي الترا فيولي يعني اعلى من الفيولي، دول ما بنقدرش نشوفهم، لكن دول الكولار اللي احنا بنقدر ايه نشوفهم. يبقى عرفنا ان البريزم ده بيعمل ديكومبوزيسيون او اناليز لللوميير بلانش اون 7 كولور دو سبيكتر. في عالم معانا سافون اسمه ماكس بلان. ماكس بلان ده اثبت او ابروفي ان اللوميير اي كومبوزي دو كوانتا دينرجي، ان اللوميير عباره عن كميات من الانرجي. يعني ايه كميات من الانرجي؟ يعني كميات طاقه. اللوميير عبارة عن طاقة، عبارة عن انرجي، مش احنا بنقول عليها انرجي لومينوز؟ اوكي، هي كميات طاقة ورا بعضها اسمها لي فوتون. اسمها ايه؟ لي فوتون. ده نوع الانرجي سماه فوتون. اوكي، الانرجي بتاعت الفوتون دي est directement proportionnelle à la fréquence de l'onde. يعني كل ما زادت تردد الاوند، كل ما زاد الفريكونس بتاع الاوند، كل ما الانرجي بتاع الفوتون كمان زادت. كل ما دي قلت كل ما دي ايه قلت، ماشيين زي بعض. واللواء بتاعها بتاع الانرجي دو فوتون بيقول انه الانرجي دو فوتون est égal à valeur constante fois fréquence du photon. ان شاء الله السنه الجايه هنعرف انه مادام حاجه فاري ديريكتومون مع حاجه، بنشيل السيني دي وبنحط ايجال وكونستان. ايجال واي ايه
constant. فالإنرجي du photon égale constante fois fréquence. وسمى الكونستانت ده كونستانت دو بلانك. بلانك أو بلان اسم العالم، يعني الكونستانت ده الثابت بتاعه هو. طيب كمان قال انه البريزم تريانجولير لما بيطلع لي الست كولور دو سبيكتر، انا عندي فوق روج وعندي تحت فيولي. الروج ده اقرب واحد للسومي، وهو اكتر واحد عنده انرجي، الانرجي بتاعته عالية جدا، وعشان كده الفريكانس كمان بتاعته عالية جدا، لا بلو جراند فريكانس. لكن اللونجور دو لاند اصغر حاجة. ليه؟ لان اللونجور دو لاند والفريكانس عكس بعض. كل ما قلت اللونجور دو لاند يعني كل ما صغرت كل ما بقوا كتير في نفس المسافة، كل ما كبرت كل ما كانوا قليلين. طيب الفيولي عكسه بالظبط، الانرجي اقل حاجة والفريكانس اقل حاجة، واللونجور دو لاند ايه؟ اكبر حاجة، لا بلو جراند. تمام؟ ده البلو بروش دو سومي وده البلو بروش دو لا باز دو بريزم. اوكي، ايه الميليو اللي بتمشي فيها اللوميير، او ايه هما انواع الميليو؟ وده برضو كان عندنا في بروجرام 5 بريمير. خدنا الميليو ترانسبارون اللي هو الشفاف، خدنا الميليو السمي ترانسبارون اللي هو نص شفاف او نص معتم، وخدنا الميليو اوباك. فخدنا الثلاث انواع من الميليو. تعالوا كده نشوف واحد واحد ونشوف ايه البروبريتي بتاعته. ده الاولاني اللي هو الترانسبارون. الترانسبارون ده يعني شفاف، زي ازاز شفاف. بيعمل ايه؟ بتفرق ولا النور كله بيعدي منه؟ بيعدي، يبقى permis le passage de la lumière، بيعدي الضوء. permis le passage de la lumière، بيسمح للضوء بالمرور. اوكي، وبنشوف وراه اي حاجه تري كلير، يعني احنا اي حاجه ورا ازاز شفاف بنشوفها كليرمون، بنشوفها واضحه جدا. كل ما الإبيسور بتاع الميليو ترانسبارون زاد، كل ما سمكه زاد، كل ما البوفوار دو بينتراسيون دو لا لوميير، تعدية اللوميير، قلت. ليه؟ لأنها هتمشي كتير جوه الإزاز فهيضايقها فمش هتعرف تعدي. يبقى كل ما الإزاز تخن كل ما تعدية الضوء بقت ايه؟ أصعب. طب مين ميليو ترانسبارون؟ نعرف له اكزامبل. لير الهواء، لو ده ميليو ترانسبارون برضو، الفير الازاز، كل الحاجات دي ايه؟ ميليو ترانسبارون. طيب تعالوا نشوف. بيقول malgré que l'eau est un milieu transparent لكن on ne peut pas voir les poissons au fond. ليه؟ بالرغم انه المية يعني المية ترانسبارون لكن ما بنقدرش نشوف السمك اللي تحتيها عشان الإبيسور بتاعتها كبيرة، والإبيسور بتاعت المية كتير، عمق المية كبير، فكل ما الإبيسور زاد كل ما أعاق ايه؟ وصول المية ليه. يبقى tant que l'épaisseur augmente cela empêche la lumière de passer à travers lui، بتمنع النور انه يعدي منها. السمي ترانسبارون ساعات بنسميهم ترانسلوسيد. ترانسلوسيد اللي هي نص شفافة أو نص إيه؟ معتمة. طب دي بتعدي اللوميير permet le passage d'une partie de la lumière، جزء من اللوميير، بتعدي جزء من اللوميير. طيب وبنشوف الحاجة وراها بنشوفها موان كلير، أقل. تخيلوا كده الإزاز المخرفش أو الإزاز اللي عليه رسومات أو أي حاجة من الكلام ده بيخلينا نشوف الحاجات اللي وراه مغبشة شوية كده مش واضحة، يبقى موان كلير، أقل وضوحا. طيب مين الإكزامبل بتاعهم؟ الإكزامبل بتاعهم البابيه كلينكس، زي الكلينكس المناديل. هاتوا منديل كده خفيف وبصوا وراه هتلاقوه ممكن تشوفوا خيال معدي من وراه لكن مش هتفسره. والبابيه كالك، الكالك بتاع اللي بترسموا بيه الخرايط، الورق الشفاف اللي بترسموا بيه الخرايط. والفير بولي اللي هو الازاز المشطوف او المخرفش او اللي هو بيبقى معمول عشان ما يبانش قوي اللي وراه، هو ازاز فهو اوريدي كان ترانسبارون لكن مش بيوري الحاجات اللي وراه. اخر ميليو معانا الاوباك اللي انا كتبته ده. الاوباك بيعمل ايه؟ ما بيعديش اصلا النور. اي حاجه معتمه حيطه تعدي النور؟ لا، يبقى هنقول ne permet pas le passage de la lumière، وما بنشوفش حاجه وراها on ne peut pas voir derrière elle، يبقى ne permet pas le passage de la lumière، مش بتعدي اصلا النور، و on ne voit rien derrière elle، ما بنشوفش حاجه. طب مين الاكزامبل بتاعها؟ البوا الخشب،
البابيي ألمنيوم اللي هو الفايل، اللي اللبن، أي ميتال، أي حديد، أي حاجة كده، الكرتون، الميور، ممكن نقول السيمان يعني، أو الميور، فاي داربر، كل الحاجات دي حاجات اوباك ما بينفعش نشوف منها حاجة. طيب اللومير بتمشي ازاي؟ اللومير se propage en ligne droite، بتمشي في خطوط مستقيمة. يعني ايه مدام en ligne droite؟ طب فهمينا اكتر، فهمكوا اكتر. يعني انا دلوقتي لو جيت وقفت في حتة في مكان ما كده والنور قدامي، ايه اللي بيحصل على الحيطة؟ بلاقي ظل. ليه ظل؟ لان النور ما قدرش يعدي من هنا. طب ما هو كان لو ما بيمشيش في خط مستقيم، ما كان ممكن يجي كده وبعدين يروح عامل كده ويكمل. لا، هو ما بيقدرش يمشي كده، هو لازم يمشي في خط مستقيم. طب لقى كار اوباك، يعمل ايه؟ يخبط فيه ويرجع تاني. لكن ده عشان هو جه عليه النور فبيعمل ظل على الحيطه. فما دام لقينا ظل نعرف كده انه ايه، انه ده كار اوباك مش بيعدي النور. وليه ما عداش النور؟ لان النور بيمشي اون ليني درات، فينفعش ينط فوقيه ويمشي. طيب نيجي بعد كده نتكلم على حاجة اسمها الانتنسيتي لومينوز. عارفين الكشافات اللي هي اللي بتبقى في ايدينا دي، اللي هي اللوميير دو باش، اللي هو الكشاف اللي بينور ده. الكشاف ده لو جبته وحطيت النور بتاعه كده قرب الورقة، هلاقي بقعة نور تقيلة قوي. طب نبعده شوية بشوية، هلاقي الضوء خفف خفف خفف. ليه بيخف؟ بيقل حسب البعد. كل ما الديستانس زادت بين السورس لومينوز والمكان اللي يعني الاكران اللي بيجي عليه، كل ما الانتنسيتي قلت. كل ما الديستانس زادت الانتنسيتي دو لا لوميير يحصل لها ايه؟ تقل. ديستانس تزيد الانتنسيتي تقل. يبقى الانتنسيتي دو لا لوميير هي عبارة عن ايه؟ هي عبارة عن الكونتيتي دو لا لوميير، كمية النور، انسيدانت يعني اللي بتسقط او الساقطة، perpendiculairement sur une unité d'air، على وحدة مساحة، sur unité d'air، de la surface en une seconde، من المساحة اللي عندي في الثانية. يعني هي كمية النور اللي بينزل perpendiculaire على unité d'air، يعني على 1 سنتيمتر كاري، de la surface en une seconde، من المساحة خلال ايه؟ ثانية واحدة بس. قعدوا حسبوا حتة ان الديستانس كل ما تزيد كل ما الانتنسيتي تقل. لقوا انه الانتنسيتي دو لا لوميير inversement proportionnel مع كاري دو لا ديستانس، يعني 1 sur distance au carré. inversement proportionnel مش مع الديستانس، مع الديستانس au carré. قعدوا يجربوا تجارب كتير لغاية ما عرفوا انها كده. الجرافيك بتاعها بيتعمل كده. المفروض الانفرسمون بروبورشنال بس كده، لكن دي عشان او كاري فبتبقى عامله كده. دي الانتنسيتي ودي الديستانس او كاري. طيب بيقول ايه اللي يحصل لو الديستانس زادت مرتين، دو فوا؟ ايه اللي هيحصل؟ خلي بالكوا دي هتقل. اول حاجه انه الانتنسيتي هتقل. طب هتقل قد ايه؟ هتقل دي او كاري، الديستانس دو فوا، يبقى دو او كاري ب4، يبقى دي هتعمل ايه؟ هتقل 4 فوا. طيب لو الديستانس زادت 3 فوا، نعمل ايه في الانتنسيتي؟ الانتنسيتي تقل كام؟ 3 او كاري يعني 9. طب فرضنا انه الديستانس مش عارفينها والانتنسيتي قلت 16 فوا، قلت 16 مرة، يبقى الديستانس حصل لها ايه؟ زادت. نعمل بقى راسين عشان احنا ماشيين العكس، 4 فوا. فهمنا كده ايه اللي بنقوله في الحتة دي؟ كمان لازم نعرف انه الاكزامبل المهم جدا ان اللوميير بتمشي اون ليني دروات، الفينومين بتاع الاكليبس دو سوليل والاكليبس دو لا لون. اعتقد خدتوهم السنة اللي فاتت. اكليبس دو سوليل، لا السنة اللي قبل اللي فاتت في سيزيام، واكليبس دو لا لون. ايه الاكليبس ده؟ اللي هو الخسوف بتاع القمر وكسوف الشمس. الحاجات دي معناها انه اللوميير لما جت عدت خبطت في حاجة فما قدرتش تعدي للتانية، خبطت في الارض فما قدرتش توصل للشمس، او خبطت في الارض فما قدرتش توصل لللون. ففي الحالة دي ده اثبات على انه اللوميير se propage en ligne droite. بكده يبقى احنا خلصنا لسون 2. اتمنى نكون فهمناه. ميرسي ليكوا خالص. باي باي.